اهلا وسهلا متتبعي قناة نورسين شانيل، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. عيد مبارك سعيد، كل عام وانتم بالف خير، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر واش ما كتمناو يا ربي. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غنشارك معكم كيفاش دازوا عندنا الاجواء ديال عيد الفطر. هنا كيف ما كتشوفوا كانت ليلة العيد وضروري ما نضرب واحد التحميمه تكون فعلا تركه. هنا وجدت جميع المسائل اللي غنحتاج وصافي. من بعد ملي ساليت عملت واحد skin care خفيف لوجهي، هيدا واحد المقشر واحد الماسك، مهم باش نعتني شوية بالبشره وصافي. هذا ما كان كما كتشوفوا. صافي هنايا ملي صباح الصباح ديال العيد، هنايا لبست الجلابه ديالي وشبرت الطريق نتجمع باش نصلي صلاة العيد. صافي هنا كيف ما كتشوفوا كنا سالينا صلاة العيد وشبرنا الطريق باش نمشيو بحالنا للدار. وهنايا كنا وصلنا للدار. هنا كيف ما كتشوفوا لبست عليا، لبست القنيديره هذه، ومن بعد جلسنا نفطروا. هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما سالينا فطور داكشي، هنايا كنا شبانا الطريق نيشان للجبل باش نمشيو عند الجد ديالي والجدة ونزوروهم. نتوما عارفين يعني ضروري في العيد ما نمشيو عند العائلة ونصلوا الرحم، هذه حاجة ضرورية. صافي هنا كنا وصلنا وجبرتونا جينا مع الغدا هو هذاك. صافي جلسنا تغدينا وصافي. وهنا كيكون سال الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم. الى عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد، وايضا ما تنسوش تخلوا لي like و commentaire زوين.